السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. عندنا اليوم طاخت كلاصي حلوه بارده باذن الله. غادي نعطيكم المقادير ديال الجينواز هما الاولين، عاد ننتقلوا لاموس اللي كتكون في الوسط. اذا على بركه الله، عندنا 5 ديال البيضات. عزلت هنا كيف ما كتشوفوا الصفر على البيض درتو في العجانه، غنطلعوا في العجانه، اولا نتوما ديروا الباتور، هنا غنديروا بالباتور. عندنا 5 المعالق ديال الحليب، 5 المعالق ديال سنيده، و5 ديال المعالق ديال الزيت، و6 ديال المعالق ديال الطحين. المعلقه ديال التسبوله، ماشي ديك الفتحه، المهم العاديه. اذا بسم الله. نعملوا الحليب بسم الله. الزيت، وغندير البنات نصف الكميه ديال السنيده. هنا كيف ما قلنا 5 المعالق، بحال غندير 2 المعالق ونص ديال السنيده، وغنخلي الاخرين هما اللي غندير مع البيض البيض. اذا هنا غادي نزيد الطحين على 2 مرات، على 3. اذا البنات هنا راني درت البيض البيض فانيا، نسيت ما سويت ديك من الاول، قبيصه د الملح بسم الله. وغادي نبدا نضرب في هذا. صافي البنات، ها هي مع بيد وحده صافي. كيف ما كيبان لكم هذا المنقار، كيف ما كنقولوا ملي كتكون المنقار راه هي صافي، راه هذاك ناجح، مع هذا ناجح عندنا الحمد لله. صافي هنا غادي نحبس حتى نكمل، حتى نعاود نخلط كلشي. اذا البنات هنا كيف ما شفتوا راه طلعنا هذا وطلعنا هذا. هنا غناخذ 2 ديال المعالق ديال المرانغ، غنضيفهم لهنا بسم الله. المعلقه تبارك الله قداش طلعت. غادي ندير هاد 2 حتى يدخلوا مزيان في هذا هنا بسم الله. الا لاحظتوا معايا البنات راه ما فيهاش الخميره. صافي غنبقى من الفوق لتحت تيتخلط مزيان. المهم انا غنخليه باش نبقى معكم يا مسهل. صافي علاش هاد 2 معالق باش يعطيونا الطوع للتخليطه الاخرى. صافي دابا غادي نبدا ناخذ من هذا. بالنسبه للجينواز ديال طاخت كلاصي كتبغي تكون شويه رقيقه، ماشي بحال لابيش ولا الاخرى اللي كتكون بالكريمه. انا ملي غندخل البنات الفران هاد الحلوه، هاد الجينواز
غنمشي نوجد البخاليني. البخاليني تقدروا تشريوه، تقدروا تصايبوه غير في الدار. المهم طريقه ديال التصايب انا غنصورها معكم ان شاء الله. كناخذ مثلا عندنا 100 غرام ديال اللوز، كندخلو الفران كيتحمر مزيان من الداخل غير بالمهل. من بعد كنضيف ليه كناخذو كنديرو في 1 2 3 وكنزيد عليه واحد 100 غرام ديال السكر كلاصي اولا ديال سنيده اللي بغيتو، كاع كيجي فيهم مجموعين، يا السكر كلاصي يا سنيده اللي بغيتو. وكطحنوه ديك الساعه هو باقي سخون. علاش؟ باش يطلق لينا داك الزيت ديالو. الا بان لكم اللوز ناشف ما فيهش شي كميه ديال اللوز اللي زوينه، اللي زعما اللي كميه ديال الزيت اللي غتعطينا هذاك البخاليني، غادي نديروا واحد المعلقه صغيره ديال الزيت في كل طحنه، الزيت الروميه صافي. تما غادي هذاك غتستعملوه في لاطاخت بالطبع من بعد ما يبرد في لاموس. صافي البنات هانتوما راه دخلت مزيان وتخلط الصفر مزيان مع داك البيض. كاينه واحد الطريقه جينواز وحده اخرى كنديرها انا بالخميره. بالحق قلت لكم الا بغيت ديروا الكريمه ولا لابيش كتجي حتى هي مفشفشه وزوينه. انا نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف ان شاء الله. بنات غادي ندير هذا المول الاولاني غندير ليه البابي سولفيريزي، تطيطوا عليه وعاد سديت. كتجي هاد العمليه ساهله، غير هو انا هنا راني كنعاود ندهنو بالزبده باش كيجيني ساهل. وهذا غنديرو في واحد اللاطه وغادي نحط عليه هاد الساخن، ولا غنشوف واقيلا غندير هاد العبار غندير هذا. يمكن غنمشي نشوف واش عندي واحد اخر. هاني البنات لقيت لاخر صافي. غدا بحال هكا غندير جوج من هاد الشكل بهاد الجينواز. هاد العبار ديال 26 سنتيمتر. داك شوفوا واش غنقول لكم، كاين الكبير وهذا وكاين الصغر منه اللي هما 3. هاد العبار اللي عطيتكم ديال 5 البيضات غنديروا منه جوج ديال لي طاخت كلاصي ان شاء الله. كيف قلنا البنات غنقسم الخليط على جوج، غنديروا على جوج مرات من هنا وغادي ندخلوا الفران. هنا البنات غندوز معكم اللاموس. لاموس وحتى ديك الطبقه المقرمشه اللي كتكون بين لاجينواز ولاموس. في الطبقه المقرمشه غنحتاج 120 غرام ديال الفيوتين و100 غرام ديال البخاليني و80 غرام ديال الشوكولات كيما بغيتيو، الشوكولات سبيسيال اللي بالحليب اولا الشوكولات العادي. وبالنسبه للاموس غنحتاج 300 غرام ديال القشده ديال العبار اولا الباكي، المهم 300 غرام. هنا عندنا واحد 4 كاس تقريبا ديال سنيده 35 غرام. عندنا جوج بيضات. عندنا نيسلي غنحتاجو منه 3 ديال المعالق نيسلي كراميل. هنا البنات مشيت الجينواز، ها هي كتشوفوا راه خفيفه، ها هي طابت. انا كنفضل ما نسقيهاش، ولكن غادي نسقيها قدامكم. غادي ندير واحد السيرو اللي فيه 3 المعالق ديال سنيده وواحد نص كاس ديال الزيت ونخليهم يطبخوا مزيان مع ساشيه فاني. غنسقي الخليط دابا. هنا البنات راني وجدت السيرو وغادي نبدا نسقي في هاد الجينوازات. هنا انتقلت لجهه الطبقه المقرمشه. غندوب هاد الشوكولات ديالي 80 غرام كيف قلت لكم، 80 70. المهم هو من الاحسن ما يكونش الشوكولات كثير. هذا هو العبار باش تبقى هذيك ديك الطبقه كروستيون، ما تقصحش لينا. الا كان الشوكولات فوت العبار راه كتقصح البنات. اذا هنا غنمشي ندوبو في حمام مريم ونرجع معكم. البنات ها هو الشوكولات داب. هنا غادي نضيف البخاليني الفيوتين بسم الله 120 غرام والبخاليني 100 غرام. البخاليني صنع محلي. غادي ندير 2 معالق كبار هي 100 غرام صافي. وغنحرك
غنحرك صافي نبقى هكا حتى يتمازجوا. كنحس بداك البخاليني ندخل مع داك الشوكولات ومع الفيوتي. صافي هاد الطبقه الكروستيون غنسرحها، وانا كنسرح وانا كنحاول ندخلها فوق من وسط من هاد الجينواز. هذاك الخليط البنات، هاد الخليط اللي درنا فيه 120 غرام ديال الفيوتين مع 100 غرام ديال البخاليني و80 غرام ديال الشوكولات، راه يدير لكم حتى جوج. الا بغيتو تكون الا بغيتو هاد الطبقه تكون رقيقه، ما تكونش حلوات. بغيتوها تكون سميكه غتخليوها بحال هكا. من بعد البنات ما صافي درت طبقه سميكه من هاد الطبقه المقرمشه. غادي ندوز دابا الكريم اونغليز وغادي نطلع الكريم شونتي اللي عندي في القرعه. البنات فضلت اني ندوز المرحله الاخرى بوحدها اللي هي الكريمه الانجليزيه. نحتاج فيها واحد 2 صفر ديال البيض، 35 غرام ديال سنيده، و250 غرام ديال الحليب. السيترو ما كاملش، انا هنا عبرته. غادي ناخذ هاد 2 صفار ديال البيض غنديرهم هنا في الكاسرونه. ندير المعلقه، غنضيف عليهم هذاك 35 غرام ديال السنيده اللي هي 4 كاس ديال العنبه. غنضرب هذا مزيان. هاد الوقت اللي انا غادي نخدم هاد الزبده مع هاد البيض، راه الحليب دابا باقي الله كيفاه الله طاب. المهم غادي نغتنم الفرصه وندير هذا يفزك. غادي نكب الحليب سخون. بسم الله. انا كنكب وكنحرك باش ما يطيبش ليا البيض. نسير على التحراك. غادي ندي دابا فوق البوطه ونحرك، ولكن ماشي بزاف باش ما يديرش لي. راه نديكم معايا. هانتوما البنات صافي غير 2 دقائق، ما غيتبقاش بزاف، غير ملي يتبدل ليه هذاك يتبدل ليه داك سميتو هذا القوام ديالو، حسوا به شويه دقه صافي غنطفي عليه. صافي هنا البنات غادي نزيد ليه هذاك قبل ما يبدا يخسر. غادي نزيد ليه 4 اوراق جيلاتين، باش يذوبوا لينا مزيان. غادي نزيد نيستلي كيف قلنا 3 معالق. بسم الله. حدو سخون باش يلاه غادي نضيف حتى شنو قلنا هذا البخاليني. نديرو 3 باش ما كان بخاليني الزبلان. صافي نحرك مزيان. سمحوا لي يمكن كيتحرك التليفون. صافي دابا غادي نخليه يدفى. بلا ما دفى غادي نطلع الكريمه. صافي ها بسم الله.
الكريمه البنات هذه ديال لاموس اللي غنبيع لاموس، ما غاديش نطلعها، هي غتطلع ولكن ما نخليش تقصح بزاف. هنا شفتوا البنات راه الكريمه راني ما درتش ليها ديك، ما طلعتهاش 100%، ماشي قاصحه بزاف باش تجينا ديك العضه في الطاخت كلاسي تكون رطبه. صافي هنا غنبدا نضيف هذاك الخليط، دابا راه دفا، نزيد شويه بشويه ونبدا نحرك من تحت للفوق. هكا غنبقى البنات كنزيد شوي بشوي ونخلط. كتشوف هنا راه باقي ما عقدتش، الكريمه اونجليز، بقى فيها 4 وراق جيلاتين مزيان باش تعطينا الطوع في الخدمه. خليها تتجمد مع الكريمه ان شاء الله. انا بقيت غير بشوي بشوي كنكب باش ما تجراش ليا الكريمه، كنبقى غير حاجه شوي بشويه حتى كتدخل. صافي دابا من عاود دخلت هذه معنا مزيان، غادي ناخذ ما تبقى وغادي نكبو هنا. صافي بسم الله. كيف لا كنديروا الجينواز حتى هي غير من الفوق لتحت. هانتوما البنات كتشوفوا الكريمه صافي راه تمزجت مزيان مع هذاك الكريمه اونغليز. ودابا غادي نمشي نجيب الحلوه جينواز مع الطبقه الكروستيون، ها هما، وغادي نكبها فوق منها. بسم الله. البنات من الاحسن هاد الكريمه تبات في الثلاجه، في الفريغو، تبات ليله كامله، ماشي 4 سوايع وماشي 6 سوايع. دائما هاد الكريمه كتبغي ليله من الاحسن باش كتشد في راسها مزيان، عاد كتخدم ليها الكلاصاج. انا هنا غنخليها ليله كامله وغادي نرجع معكم ان شاء الله الصباح باذن الله باش نديرو الكلاصاج. البنات انا شوفوا هنايا راني خدمتها غير هكا زعما غير بالمعلقه حتى ان شاء الله تكونجلا، وغنحاول نقاد هذيك الساعه مزيان، قاد ليها التوجيهه اللي غيدار عليها الكلاصاج. البنات دابا ان شاء الله غادي نصاوبوا الكلاصاج. هذا صباح اخر، الحلوه راه بيته في الكونجيلاتور. غنحضروا دابا الكلاصاج ان شاء الله. غنحتاج فيه واحد 2 معالق ديال الجليكوز، اي ما يعادل 90 غرام. عندنا واحد نص كاس ديال الماء ديال العنبه، وعندنا 4 المعالق ديال سنيده، عندنا 3 الوراق ديال الجيلاتين، وعندنا 150 غرام ديال الشوكولات، تقريبا 21 حبه. البنات انا كيف ما قلت لكم راه هاد الحلوه خدمتها غير بالشوكولا عادي، بالنسبه لي بغات تبدا وبغات تجرب الشوكولاته عادي باش خدمت. ملي يكون عندكم شي كوموند ديك الساعه ولا شي حاجه ضروري الشوكولا غيش.
صافي البنات غناخد واحد الكاسرونه غندير فيها 2 معالق ديال الكليكوز. بسم الله. اللي قلت لكم هما 90 غرام 90 غرام 2 معالق عاديين. غنحاول نعمر المعلقه مزيان. هنا غدا نمشي ندير هاد التدفه فوق البوطه. الى البنات من بعد ما سخنت هذاك الكليكوز غنزيد عليه سنيده 4 المعالق كيف ما قلنا ديال السنيده، وغادي نزيد نص كاس ديال الماء وغنديهم فوق البوطه حتى يكون ليا واحد الفقاعات. ملي غيبداو لي دوك الفقاعات هو فاش غنجيبو غنضيفو على الشوكولات. في هاد الاثناء البنات انا غادي نجبد الحلوه بالكونجيلاتور باش علاش باش دائما حيت نبغي نخوي الكلاصاج ماشي غير نخويه ويجمد يلصق، لا انا بغيتو نخويه وتكون الحراره ديالها معتدله باش نديه فهمتي نلعب به كيف بغيت. بخلاف الا كانت الحلوه من الكونجيلاتور مباشره كنديروا لها الكلاصاج راه دغيا كيوقف وبالتالي راه ما كيعطيناش نتيجه زوينه وكيبقاو عندنا الفراغات. المهم انا كنقول لكم كيف التجربه ديالتي كي اول مره غندير انا الكلاصاج هذاك الشيء كان وقع ليا. كتكون الحلوه كونجلي كتجي كتخوي الكلاصاج كيوقف كضطر انك تعاود تحيديه تعاود ثاني واحد اخر تصايبيه وتعاود. فهمتوا البنات؟ هذاك علاش خرجوها دائما على تيساع. انا حطيت هذيك فوق البوطه الحلوه ها هي خرجتها. دابا غادي ندوب في الزق هكذا ديال الاوراق جيلاتين. غادي نزيد عليها الماء باش تغطى كامله. غادي نحاول نحيدها من هنا سهل. بسم الله. صافي غادي نقاد الشنيبات. صافي بدا كيغلى كنظن بها هكا. صافي غير فوا كيبدا لينا هذوك الفقاعات صافي غادي نطفي عليه. انا هنا غناخذ الكلاص هذا سمحوا لي الجيلاتين نسقطرو مزيان. بسم الله. وغادي نديرو فوق من هذا الخليط. صافي هنا غندير فيه هاد الشوكولات. بسم الله. وغادي نخليه يتروبوزا واحد 30 دقيقه. صافي ومن بعد عاد غنصفيه قدامكم ان شاء الله. هنا البنات غادي نصفي هاد الكلاصاج ها هو. بسم الله. شتي الا كانت شي حاجه شي طريقه الجيلاتين شي فقاعات ولا ان شاء الله يحيدوا. بسم الله. الحلوه انا راني وجدتها حطيتها فوق هذه الشبكه
هانتو شتو البنات فين درتها. ماشي ضروري يكون الماتيريال كامل، داكشي اللي عندكم قضيو به. بسم الله. صافي غنديرها هنا باش تيلا تكبات شي حاجه تكب ديريكت للطبسيل. اذا نبدا ان شاء الله. بسم الله. هكا غنبقى معاه تيعمروا ليا الجناب كاملين ان شاء الله. صافي البنات، ها هو الكلاصاج. حاولت باش ينزل عليها حتى من الجناب صافي، وغنخليها دابا تشد شويه عاد نبدا الفينيسيون. هنا البنات من بعد ما حطيتها في الطبقه ديال التقديم غادي نبدا نزوق. بسم الله. من بعد واحد شويه باش هي ما تجيش كلها عامره نوكا. مثلا البنات ثاني يكونوا هاكو هكا. غنخلي بس السميه وغنشوف غندير هذوك الاخرين اللي صوت فواحد المهم انا صوت واحد الشكل بالسيليكون. نتا السميه يمكن هو الاول. انا بدات ليها الجنيبات النوكا دابا، وهنا هادو هاي البنات راني درت ليها السميات. شوف هذا هو الشكل النهائي ديالها. كنتمنى تجربوها، راه نتوما شفتوا ساهله وبالصحه والراحه.